انا دلوقتي في سنترال بارك زو، وانا موجود دلوقتي مع السي لاينز واسد البحر. شوفونا قريب منه ازاي. حماده يلعب، حماده يلعب، الباشا عمال يتشمس ولا كانه قاعد في ماريو شرم الشيخ مثلا ولا حاجه، فرع نيويورك. الحديقه جمالها ازاي، عامل ازاي ان شاء الله، حاجه يعني خيال. ادي نيويورك اهي. انا في قلب السنترال بارك، يعني عاملين حديقه حيوان صغيره بسيطه في قلب السنترال بارك نفسها. نرجع للبرنس اللي بتشمس، لسه بتشمس، سيبه بقى يكمل تشميسه وتشمس انا في حته ثانيه.